بص، وارد جدا انك انت ممكن ما تلاقيش افكار تعملها. كلنا بلا استثناء بنقع في الحتة دي بتتسمى ايه؟ بتتسمى كرياتيف بلوك. ايه هي الكرياتيف بلوك؟ ان انت بتيجي تلاقي نفسك عمال بتشوف افكار كتيرة جدا، ولكن دماغك لما بتيجي تطبق بتلاقي دماغك داخلة في بعضها. تحس ان الفكرة لما بتيجي تطبقها بتكمل نصها او ربعها وبتقف ترجع تعيد من اول وجديد. طيب في الحالة دي تعمل ايه؟ في الحالة دي انا اقولك على حاجة انا عن نفسي بعملها، ولكن بتجيب معايا نتيجة رهيبة. اول حاجة لازم تبقى قاعد في المكان لوحدك. لازم تبقى عارف ان في حاجة اسمها بيئة عمل، وفي حاجة اسمها البيت او البيئة الحياتية او المعيشية العادية. طيب انا دلوقتي عاوز اركز او عايز افكر اطلع تصميم حلو، فكرة جديدة. هطلعها ازاي وانا في عوامل جنبي بتخليني مش قادر اطلع الحاجة دي؟ فاول حاجة هتعملها انك انت هتفصل نفسك خالص عن البيت على قد ما تقدر. لو قدرت تقعد لوحدك في البيت كله يبقى احسن حاجة. دي اول حاجة. تاني حاجة، حاول تقلل الانوار المحيطة بيك. النور العالي زي النيون، زي اللوند البيضاء الكبيرة، الحاجات دي صدقني بتعمل نوع من انواع التشتت الذهني وانت مركز في حاجة قصاد الكمبيوتر بتاعك. فتاني حاجة بتاعتك هتقلل الإضاءة بتاعتك خالص، تخلي فيه إضاءة خفيفة اسمها وورم، هتخفف الإضاءة بتاعتك على قد ما تقدر. طيب تالت حاجة، لازم تكون طبعا بتشرب قهوة، ده أساسي. ليه بقى؟ بص يا سيدي، القهوة بعيد بقى عن هنخش في تفاصيلها وهي بتعمل ايه والكافيين بيعمل ايه وصحصحة ومش عارف ايه. القهوة لو عملتها بنفسك وشربتها ببساطة بهدوء في جو هادي، هتقدر تخلي دماغك تتحول لجزئين، جزء واعي وجزء لا واعي. طيب الجزء اللاواعي ده هيبدأ ينمو عندك شوية، هيبدأ يكبر عندك شوية. فالجزء اللاواعي كبر عندك، الجزء الواعي اللي هو فيه تشتيت وفيه لخبطة وفيه حاجات داخلة في بعض هيبدأ يريح سنة، لانك انت هتتأقلم بالبيئة المحيطة بيك. فتالت حاجة هتعملها انك هتعمل فنجان القهوة بتاعتك وتشربه في هدوء خالص، وتبدأ تخش بعد كده على بنترست او على جوجل وتعمل سيرش على التصميمات او الحاجة اللي انت عاوز تعملها. بعد كده هتجيب التصميمات اللي انت شفتها وتبدأ تشوف اكتر من تصميم، ويستحسن لو في توتوريالز تقدر تتفرج عليها مش صور بس. اتفرج على صور واتفرج على توتوريالز واتفرج على اي حاجة ممكن تفيدك انك تطلع فكرة مظبوطة. بعد كده اوعدك صدقني، اول ما هتطبق الاربع خطوات دي هتلاقي نفسك مركز 100%.